صاحة العانس بصوت أبكى الوجود تشتكي من جور أبوها وعمها حملوها حزن ما في لها حدود ومنعوها لا تكمل علمها لجل عادات وتقاليد وقيود شيبوا يا ناس بعيون ألمها من تقدم له غدى أبوها يزود يحسب سلعة تجاه الظلمها لو بوسط البيت وجد له وجود ما استغلوا بنت ماتت أمها خلوا العانس على عالي السدود ما تحقق في حياته حلمها وهي الظهر أكثر من كذا غناها الفنان فهد عبد المحسن وش في قصائد ثاني ممكن نسمعها أيضا سواء كانت غزلية أو يعني أفغل سمع القصيدة نشرت لي يعني بالصحافة أقول شديت فيك الظهر من قلة الحيلة ولا أنت ما بك على الشدات لا مالت ما يصمد الضلع والميلة هي الميلة يطيح لا كبرت القالات وانهالت وين الصديق الصدوق اللي على الشيلة من راسها أخذ سديد الراي لا عالت بهرت دله يطيب الكيف من هيلة وصبيت مسخي لنفس صالت وجالت أخم وطلق صويب البيض يا ويلة يا ما تقفن سميد عصيرته قالت أو إن ونت ملازز خانتها خيلة يبغل غنيمة ولكن عثرتها حالت على هوا القلب غصب الرجل تمجشيلة ونا مشيت وتعبت وعلتي طالت الحب قبل انتفاقة راجحا كيلة واليوم ماكن وديانه علي سالت لا نور الملح تلفي لمراسيله طحت محبة كثير من البشر زالت من لدعان يا عز النفس ما جيله ترى النزاها وجاها منك ما نالت ما كل منه زرع يحصد محاصيله ولكن منه تمنى منه تظالت لوهنية الحضيظة اللي هجع ليلة ما صاح دنيا عليه من العنى شالت قلب يحن ويوني اليوم عزيله من جرته نفسي الولاء علي صادت الله سلام